سلام كما يتصنحوا كبرات تخطاتلتنا زبويتنا ميديا أيونا زسع زحرنا يوم حدش زيناتات حيزنا مسئينا لنا أوانا وزخونو زيناتاتنا بأوانا نخبص حكم حدش تزخونكم سبسكرايب مقبارا يترسعو شير لايك بمقبارا كتتوابعنا بخبرنا عدم بعفارة بالعلا تقرايزي تخافة متقعتي سراوي السودان عبي عوات محفاسو بالعلا تقرايزي تأوجه زوز كوينات متقعت حيل الدرون تقراي أب مقالم نتسفاي نقوز جنزابو زأجدن كأسر زجبران حلافي مشتراو عرق إرتران إثيوبيان دو سودان نبلسجنا حجيزة سجومت موسادا أو دو تجرايزو سرزلا سجومتي كبراتنا نايجي أمان ناي كاروتن بركت زبالة معوالتاتن كنا كافلوكم هناك تكتاتلنا بخبرنا عدمكم حجي استرقبوا حبريتا كم زجالس حوحت وسنت وسانتات كم زم حلالفت تحبيرون كوميتي مخطط تجراي بتجراي كوينا من بلسجنا زسرح أكلات سرعات كحين بحزون تزيك إلام سجمتي وصل لهم زبل وسانا كم زم حلالفة يفلت بمسارة وسانة كوميتي مخاطم أو تجراي بزي فلالاي مالته ون بعل سلطان يخون والقسب بالذات فولك حتى تنخخون بزتوها بأنفذ مسارة زاجيد أو تحت وزن سرزو على حالفت كم زلو زجلس فلفلاتنا وناني رومانات أونلاين زهنا داويت وداسي حاوسو بزحات دمانا وعديس أبا كم زهدمو زترخب حبريتا يرد أبز حج أوان عديس أبا نايز خدعو تقارو من نهار يخوينا كم زلا زفلات انتخوان بلسقرنا قلنا نبع علمون نبال عاب منقوم حدنات كيف التاري قبر كم زلا تفليتم كابتن مسارة حيل السلام حدا زخانة تسفاي نقوس ويدما تسفاي راياون بتأزاز اتام زخدعو تقارو كم زتأسرة كاب أمونات في الفلاس زترخب حبريتا يرد تسفاي رايا أنصار حوحات بزقابرو زنبرك أرسن حزب تقرأ حدنة نخشرشر بزقاوتا زنبرك قدان مخنيات مليونات الناتخفلو أباديس أبابا كاسانش زركب إليلي هوتيلي نبر كم زنبرا زفلت انتخون أب منقام مرار حيل سلام توهيل زقوع صارا تقراي زخوان حيل بزتفترة نايسلت أن نحن مخنيات اتقوانس أن عبايا بمخادو أب منقو تسفاي رايان جنرال صارقان كبير قوانس كم زتل علان تسفاي راياون مشترات كحدت جنرال صارقان كم زقال عن زفلت انتخون حج دما بتأزاز جنرال صارقان تسفاي رايا كم زتأسرة ترقاقي سؤالهم تسفاي نقوس ويدما تسفاي رايا بمكالا خالي إثيوبيا تأسيرو كم زركاب زيقالة صفلفلاتنا كأسار زخالاقن بحطو جنرال صارقان كم زخانن زترخب حبريتا يرد أزياب عديس آوازر كب صارت جرايزو خانو جلا يخون أب حرام مريت عفار زل حيلي تلأخ بلسجنا أورامو خينو بسراويت بلسجنا تحزيلنا بتجراي بمقطع سلطان محازم بهر بزعباب تحت وررت زل جزءات تجراي يخون بزعباب صنت زل حزب تجراي أجندو كم زي كنا في الفلات يحبرهم أذا كم زيلن هلو سراويت تجراي كلت الدرونات بلسجنا كابط أم وصعي كم زجبران حج استرخى وسبر زين حبيرهم سراويت تجراي اتحنت الدرون تمال تأليفا خطوة كم زجبرا زجلت صفل فلاتنا سب سلطان بلسجنا جن TDF زونانو تكنولوجي بزملكات حبريتا سلا زين برام بتكنيك وقدلات كم زتحمششات كم زجمجمو زترخب حبريتا يرد نزسع ورما بلسجنا دروناتنا بمغادة زلاخن تخون اتخاليت الدرون وانت حمششا كم زودات زترخب حبريتا يرد حجي أبكل أيار مقالة زورق أزلوا درونات بلسجنا اتان درونات مسمع خان مقوص أصار بلسجنا زلوان ركب كقارص بمقبار ويدما زتقمال GPS جام بمقبار كتفان كحمششان زقبرن تخون أبز 4 معالتات ناي حزب مملالس أيارات إثيوبيا بكل أيار مقالة بزيحنا بعديس أوان خملسا زقبر زنبراون أبتم السارحين فتناي يقبر سلا زنبرا أيو كبلو في الفلاتنا يقلصم سلازة دما بعديس أبابا بزكايد أخيبا بالعلا تقرأ هزوز وتهدراو أوبراشن كان قبر لنا جزية يبلناني لو كم زوسانا زنقرا لزولا بلسقنا قدمي أو على حزب تقرأي متقعتها مجموعة خلت تدرون كم زسانا زترقب حبريتا يرد إذا كم زيلن هالوان نبو على حيلي سلامي لزسوع حيلي أو على تقرأي متقعتها كم تجمرة تحبيرون بمسارة اتيسترقب حبريتا متقعتها بدرون زتحقزان تخون سراويت بلسقنا وانا بقولنو تسالي في واقع كام زولتا قليس أتحيل وقع زخافتا بإير بيتن تونسان كم زخوانا زقلت فلفلاتنا بقالوت قنبارات وانتو وساخة متقعتنا مفز آمي سقع كم زلون دا تقلت زيركاب سراوي تقراي وانت انكارات سارة متقعتنا وصدان تخوان زاقيد بزول حبريتا مسارت
ኣብ መንጎ ተፋለምቲ ሓይልታት ዝበፅሐ ጉድኣት ብዝምልከት ገንዘርዝር ሓበሬታ ከም ዘይተረኸበ ተፈሊጡ ካብዚ ብተወሳኺ ብኣንፈት ጥሙቅ ጋናበርገለን እውን ተደጋጋሚ ውግኣት ከም ዘካየዱ እቲ ኒውስ ሒዛቶ ዘውፅአት ሓበሬታ የረድእ እዚ ከም ዘኢለ እናሃለወ ኣብ መንጎ ኤርትራን ኢትዮጵያን ዕርቂ ይፍተን ከም ዘሎ ተሓቢሩ ብመሰረት እቲ ዝተረኸበ ሓበሬታ ኣሜሪካ ኤርትራን ኢትዮጵያን ንምዝታይ ቆፀሮ ከም ዝሓዘትን ኣብ ውሽጢ ክልተ ሰሙን ከም ዝካየድን እሙናት ዝበሃላ ፍልፍላት እናገለፃ ይርከባ ኣሜሪካ ምስ ኤርትራ ርክብ ከተመሓይሽ ከም ትደለን ኣብ ኤርትራ ወተሃደራዊ ማዓስከር ንምህናፅን ተሓስብ ምህላዋን ዝገለጹ ፍልፍላት ገፈታሕት ትገብር ዘላ ንሕወሓት በይና ክትቃረን ምግባር ክኸውን ከም ዝኽእል ይገልጹ ሰበስልጣን ኣሜሪካ ሕጂ እውን ሕወሓት ደጋፊት ኮሙኒስት ስርዓት ዝኽተላ ከምኒ ዲፕሎማሲ ስራሕ ከም ዘቕረየሞ እንዳተገለጸ ይርከብ ስለዚ ድማ ስርዓት ህግደፍ ኣሜሪካ ተቕረበሉ መደራደረ ነጥቢ እንተኣሚነሎ ንሕወሓት ንጎኒ ገይሮ ምስ ብልፅግና ክዓርቕ ስለ ዝኽእል መራሕቲ ሕወሓት ከተኣማመኑ ዘለዎም ብውሽጣዊ ዓቕሞም ከም ዝኾነ መጠንቀቕታ እናተዋሃቦ ከም ዝርከቡ እንዳተገለጸ ይርከብ እዚ ከም ዘኢለ እናሃለወ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪካ ዝተላልፈ ሃገራት ይቕየር ከም ዘሎ ተሓቢሮም ሕጂ ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝገለጸ ደቡብ ሱዳን ንግብፂ ሂወታ ዝነበረት ማዓስከር ከም ዝሕደገታ ተሓቢሮም መንግስቲ ደቡብ ሱዳን ንግብፂ ኣብ ዘመሓላለፈ መልእኽቲ ብህፁፅ ኣፅዋራን ሰራዊታን ሒዛን ክትወፅእ ትእዛዝ ከም ዝሃባ ተሓቢሩ ኣሎ ግብፂ ምንቅስቓስ ኢትዮጵያ ንምቁፅፃር ኣብ ደቡብ ሱዳን ወተሃደራዊ ማዓስከር መስሪታ ምፅንሓ ዝፍለጥ እንትኸውን ሕጂ ግን ብልፅግና ብዝሰርሖ ዲፕሎማሲ ተበሊፃ ክትወፅእ ከም ዝተገደደት ዝተረኸበ ሓበሬታ የረድእ ግብፂ ምስ ሱዳን ኮይና አንጻር ብልፅግናን ህፁፅ ደገፍ ወሃቢ ሓይሊ ሱዳንን ኣብ ዝግበር ዘሎ ውግእ ውሳናይ ግደ እናተፃወተት ከም ትርከብ ፀብፀባት ይሕብሮም ሕጂ ካብ ሱዳን ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝገለጸ ድማ ሰራዊት ሱዳን ዓብዪ ዓወት ከም ዝሓፈሰ ተሓቢሮም ፍልፍላት ሱዳን ሒዘንኦ ዘውፅእ ሓበሬታ ከም ዝሕብሮ ወተሃደራዊ ማዓስከራት እቲ ዓማፂ ሓይሊ ከም ዝዓነውን ከቢድ ጉድኣት ከም ዝበፅሖን ገሊፀን እቲ ዝተረኸበ ሓበሬታ ወሲኹ ከም ዝገለጸ ኣብ ሱዳን ዳርፎር ክልል ኒያላ ምዕረፎ ነፈርቲ ዝነበሩ ሓይልታት እቲ ዕጦ ናይ ትእዛዝ ማእኸላት ናይ ኣፅዋር መኽዚናት ወዘተ ብኣየራት ሰራዊት ሱዳን ተደብዲቦም ካብ ጥቕሚ ወፃኢ ከም ዝኾኑ ተገሊጹ ካብዚ ብተወሳኺ ብጀነራል ሓምዳን ዳጋሎ ዝምራሕ ዓማፂ ሓይሊ ሱዳን ወተሃደራዊ ኦፕሬሽን ዝጥቀመላ ዝነበረ ስርሒት ቻይና ዝኾነት CH-95 ዝዓይነታ ድሮን እውን በቲ መጥቃዕቲ ሰራዊት ሱዳን ዝተሓምሸሸት እንትትኸውን ኦፕሬተርታ ድሮን እውን ከም ዝተቐተለ ዝወፀ ፀብጻብ የረድእ ካብዚ ብተወሳኺ ናይ ጀነራል ሓምዳን ዳጋሎ ቤተሰብን ላዕለዎት ሓለፍትን ዝኾኑ በቲ መጥቃዕቲ ከቢድ ጉድኣት ከም ዝበፅሖም እንዳተገለጸ ይርከብ እምበኣር ክቡራት ተኸታተልትና ዜናታት እዚ ዕለት እዚኦም ይመስሉ ነይሮም ኣብ ጉዳይ ትግራይ ኤርትራን ኢትዮጵያን ከምኡውን ህልወይ ምዕባለታት ቀርኒ ኣፍሪካ ብዝምልከት ትኩስ ምዕባለታት ንኸበፅሐኩም ሓድሽ ዝኾንኩም ሳብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ ሼር ላይክ ብምግባር እውን ከተተባብዕና ብኸብረ ንዕድም ሓድሽ ዜና እንተለቀቕ ኖቲፊኬሽን ንኸበፅሐኩም እውን እታ ናይ ደወል ምልክት ክሊክ ምግባር ኣይትረስዑ ሰላም